صورتك اللي بالابيض واسود دي خطيرة. خلاص هستلم العربية كمان يومين، هبعتلك صورتها وجبت اللون اللي بتحبيه. هو انت تعرف هند الشرقاوي؟ نزلها صورة ليها معايا. طب كلميني لما تبقي فاضية، انا في البيت. هو انا عادي اقولك ان انتي وحشاني ولا هتسخفي عليا؟ طب وحشاني. هو انتي مبسوطة بالجواز؟ بطل تبعتلي نكت غريبة، انا في وسط الشغل. كارما بنت اخويا طلعت مع عمر في المدرسة. ايه الصدف الغريبة دي؟ انا على فكرة احتمال انزل القاهرة الشهر الجاي. ميرسي على النهاردة. هابي فالنتاينز داي. عملت ايه في الفالنتاين يا بائسة انتي؟ يا باسم ازيك، عامل ايه؟ ارتحت؟ يا رب تكون كويس وكل حاجة كويسة. وانت طيب يا باسم؟ انا كويسة الحمد لله. ليلى. الو الو. هو انت فين يا بنتي؟ بكلمك ما بترديش، كلمتك من يومين. ايه روحتي فين؟ انا قلقت، في حاجة حصلت؟ طمنيني.